فيديو جديد وتصوير جديد. Guys، ادعوا لبابا، حرام سافر امبارح، والصراحة يعني يوم مش شايفته صرت مشتاقة له. ادعوا له يا رب انه يرجع بسلامة وبخير. واليوم عنا تحدي حلو، وانا اصلا مش عارفة كيف انا ممكن امضي وقتي من غير بابا. يا ماما. اليوم عندنا التحدي يا تالين وادم، رح تنبسطوا فيه كثير. اطلعي ايش انا عملت لكم. إيه؟ حاطت لكم هون box، هذا ال box فيه اربع كرات، كل كرة إلها لون معين. لا، ممنوع تشوفوا. المطلوب منكم يا تالين وادم، شايفين هدول قطع الليجو؟ Yes. بدكم ترتبوهم نفس ترتيب الكرات اللي موجودة عندي في ال box. طبعا انتم مو شايفين الترتيب. والمفاجأة الأحلى من هيك، كل كرة بيجيبوا لونها صح رح تاخدوا 50 شيكل. نشوف مين بيجمع مبلغ. يعني عندي هون أنا المبلغ حوالي 200، الكو الكو يا آدم، تعملوا فيهم إيش ما بدكم. نبلش مع تالين. يلا يا تالين، بدك تجيبيهم كلهم صح. يلا أشوف. كل الزحمة تبلش. أفكر هيك هيك وهيك، صح؟ غلط. لا، خطأ. ليه؟ بعطيكي فرصة واحدة لكل واحد فيكم، بس فرصة واحدة يبدل. الأزرق صح، فيكي مجال تبدلي غيره. يلا، فرصة واحدة فقط. الأزرق بس صح؟ بس الأزرق صح. صح؟ لا. يلا دور آدم، خسرت يا تالين. يلا يا آدم نبدلهم ونشوف إذا آدم بيقدر يعرف ولا لا. يلا. قدوم. صح؟ هلا بنشوف لتخلص. تالين ما تساعديه. في عندك بس وحدة صح، معك فرصة واحدة تبدل. الأصفر صح. بس صح الأصفر. كيف الزهرة؟ لا. طبعا. يلا معك فرصة واحدة بس تبدلهم. يلا. يلا. لا للأسف، وقفت وحدة. عندك الأزرق صح والأصفر صح، بس الأخضر والروزوي. هيك. طيب يلا يا دور تالين، يلا يا تالين. يلا. نرجع نبدلهم، غمض عيونك. Okay. أنا. يلا يا تالين دورك نشوف. يلا. هيك. هيك. لا هيك. عندك بس وحدة صح، الأصفر. يا رب. طب يلا يا تالين. ها. صح؟ الأخضر صح، بس الزهر والأزرق لا. والله كنت أعمل هيك بس. بالفرصة الثانية، يلا يا قدوم. يلا. يلا خلينا نخربش لك إياهم. يلا خربطي له إياهم. ويكسر. جهز حالك يا آدم. شوي شوي. طيب ليه ما بتخربطيهم؟ بجهز لك إياهم. يلا يا آدم. يلا جاهز. هيك بدك تتركهم؟ ولا واحدة. صح. ولا واحدة صح. صح. يلا يا تالين دورك. يلا قدوم تعال خربط لها اياهم. يلا تعالي بسرعة. ساعدوني guys، اكتبوا لي التعليقات، انا بقرأهم بس انا بشوف. يلا يا آدم. يلا يا توتا. يلا يا تالين، هدول 200 بيستنوا فيكي. هيك. غلط. لحظة، الأخضر صح والباقي لا. يلا يا قدوم، بس الأخضر. يلا يا آدم. هلا أنا بخربطهم. يلا. شوي شوي. ولا. يلا جاهز. آدم على التأكيد رح يفوزها لأنها سهلة. يلا يا قدوم. أها. ولا واحدة صح، ولا واحدة. معك فرصة، يلا معك فرصة، ايش بدك تبدل؟ يلا بس مش هاني. يلا. واحد. واحدة صح، السفرة صح، شطور شطور، حاول. يلا يا تالين، راح عليكم الفلوس هيك أنا شايفة. آدم يلا. يلا يا آدم، خربت الكرات. تالين ركزي ركزي. صعبة؟ يعني ولا واحدة، ولا واحدة. طيب يلا معك فرصة يا تالين. شوي شوي. هيك. تنتين صح. ومين هم؟ الأزرق والأصفر. لو بدلت هدول خليتها. أعطيكم فرصة أخيرة تالين. أنا رح أحط الكرات وأخربطهم، وإذا أنت وآدم قدرتوا اثنين، أنتوا اثنين سوا قدرتوا ترتبوهم صح، رح نقسم المصاري بيناتكم اثنين. okay. يلا يلا غمضوا عيونكم أشوف وفكروا كويس كيف ممكن أنا أرتب لكم إياهم. قدوم، ركز يا آدم. هاي هاي. لا لا هدول بدلهم أتوقع. بس. هلا هاي الفرصة الأولى، okay؟ okay. الأصفر صح والزهري صح. فرصة ثانية. يلا يلا. أنا أزرق. هلا أنا هون حطها. صح؟ مزبوط. رحنا وفزنا. أنا وخوخو نروح نقسم الفلوس ونروح نشتري. wow! 200 ونص. ولا صار معي 100، صار معي 100.